انا صفاء الشعيري زوجة عادل تيسكات. اليوم جيت نوجه هذا النداء لاننا تعرضنا للظلم بزاف. آه، السيده منى اللي هي الام ديال الزوج ديالي الله يهديها، كانت حاولات هذه سنتين ملي تزاد ولدي الصغير بشتى الطرق انها تفرقنا. ملي خرجنا سكننا بوحدنا واستقرينا بوحدنا، حنا كنا عايشين معاهم. من النهار اللي خرجنا سكننا بوحدنا واستقرينا بوحدنا بدات كتخلق في المشاكل وكتحرش في الزوج ديالي عليا الله يهديها. وصلت الامور وكبرات لدرجه انها جاو فتحوا محل حدانا وداروا نفس النشاط، جاو شراو المحل اللي مجاور لينا، داروا نفس النشاط اللي دايرين حنايا اللي كنترزقوا من الله وكنوكلوا منه ولدنا وكل شيء. فتحوا قاعه ديال الالعاب، وصلحوها زعما مزيان. بيان سور رزق الله كل واحد الرزق ديالو، ولكن جاو داروها فابور يعني باش يديو لينا الرزق ديالنا. بيان سور ربي ما نساناش وما حيدش لنا الرزق ديالنا وبقينا خدامين عادي كيف ما كنا في الاول، مع انهم نقصوا الثمن لاقصى الحدود، الثمن اللي ما كاينش كاع في المغرب. دازت على خير وربي نصفنا فيها، ما تضرينا ما حتى شي حاجه الحمد لله. من وراها مشات دارت بينا واحد الشكايه دارت بينا شكايه في المقر ديال الشرطه. قالت لهم فوالا انا ولدي ومرتو راهم شفروا ليا، استدعاونا بقينا واحد 4 سوايع حنا تما كيسولونا. قلنا بلي راه ما كاين حتى شي حاجه من داكشي، راه ها شنو راه المشكل راه عائلي، وراه هادشي دار غير لان عندهم نزاع معايا وصافي، وانا راه مستقله بوحدي. راه من 2018 وانا يا مستقره بوحدي، ما كنوصلهم ما كناديهم ما حتى شي حاجه. داز الايام عاوتاني مشات عاوتاني قالت بلي راني كان بانني كنشتمها انا وولدها. عاودوا استدعونا عاوتاني للمقر ديال الشرطه وقالوا لينا كيفاش، قالنا زعما كيفاش هي عاوتاني جات هاد السيده دارت بكم شكايه اخرى. اكدت لهم ان ما كاين حتى شي حاجه من هاد الشيء هذا، وزعما قولوا لي هاد جيب لكم الدليل، حنا راه عندنا الكاميرات وكل شيء في المحل الحمد لله، وراه ما كان اديها ما كنوصلها ما حتى شي حاجه. حنا راه باغيين غير نعيشوا حياتنا بجوج، حنا كنبغيو بعضياتنا وباغيين نكملوا مع ولدنا بجوج، ما باغيش نتفارقوا ما باغينش نطلقوا. راه هاد الشيء كامل راه ما منه حتى شي حاجه. في هاد الشيء كان في شهر جوج. حنا عندنا المحل التجاري ديالنا من 2003 سنين هادي. في شهر جوج هي فاش جات حلات من حدانا، ما صدقش لها داكشي. جات في شهر 6 اللي هو في هاد الشهر هذا نهار 11. جات لعند ماما بدات كتلوح ليها في السلع ديالها في المحل ديالها، كتلوح ليها في السلعه كيف ما غيوضح لكم واحد الفيديو اللي سجلته من الكاميرا ديال المحل ديالنا. بدات كتلوح ليها في السلعه. ماما بدات وكتخسر في الهضره، كتقول واحد الكلام اللي نابي الله يهديها. بدات ماما كتجمع في دوك السلع ديالها وقالت لها قالت لها زعما ما تقيسيش ليا شنو فاش مادينك، ما تقيسيش ليا السلعه ديالتي. هي عاد ما كتزيد تلوح ليها في السلعه وكتستفزها. ماما شدات راسها لان عارفه النيه ديالتها شنو هي، عارفه ان جايه كدير هادشي اكسبري غير باش توصلنا عاوتاني للقضاء. ما جاوباتهاش ماما، جات هي دفعاتها. عاودت ماما دفعاتها واحد الدفعه اللي ما تحركاتش نهائيا من بلاصتها، يعني بحال اللي غير حيداتها غير بحال هكا، ما ضرباتها ما اداتها جسديا ما حتى شي حاجه نهائيا. صافي بقات كتستفزها من وراها وجاو معاها جابت معاها ولدها الصغير يوسف مسكين ما ليه لا حول ولا قوه ليه في هذا الشيء هذا. بقى حتى هو كيدفع زعما معاها في السلعه وداكشي، مع انها بعيد على المحل ديالها. هي كتقول لك انا راه كنحطوا لها سلاح حتى المحل ديالها، مع العلم اننا في هذا الكونفينمون راه ما كاينش اصلا القاعات ديال الالعاب ما كيتحلوش لا ديالنا لا ديالها. كان غير المحل ديال ماما اللي محلول اللي هو فيه المواد ديال التنظيف وسميتو، هما المحلات مجاورين مع بعضياتهم. المهم حتى كيعيطوا لنا في الكوميساريه ملي مشينا درنا المحضر ديالنا عادي. حتى هي لقينا ان دارت المحضر ديالها، قال لنا راه السيده جات اشتكات. قلنا لهم راكم عارفين راه حنايا زعما راه السمعه ديالتنا راه اي واحد سولتوه من الزنقه راه غيقول لكم شنو كاين، اننا هاد السيده راه حنا عاطينها الثقه راه كنترزقوا الله. خدامين على ولدنا زعما ما عندنا حتى شي حاجه، ما عندنا حتى شي غرض في المشاكل ولا في الصداع. ما عمرنا وصلنا للكوميساريه، ما عمرنا وصلنا للمحكمه، ما حتى شي حاجه. الام ديالي نهائيا ما عمرها جبداتها، ما عمرها دارت حتى شي حاجه. ملي داز هادشي كان في 11 كان 11 في الشهر جا وقع. من نهار 25 عيطوا لينا في النيابه العامه.
مشينا قالنا انت انا واختي وماما، قالوا لنا راكم خاصكم تجيو للنيابه العامه لانكم تعديتوا على هذه السيده هذه. حنا مشينا ما درنا لا محامي لا حتى حاجه، لان شايفين ان متاكدين الامر المشكل زعما عائلي، وعندنا الكاميرات اللي كيحميونا اننا ما تعديناش على هذه السيده هذه. راها غير باغا تصيفطنا كيف كانت كتقول لنا ان عندها النفوذ هي وبنتها، وراه غادي ما غتمشي حتى غتصيفطنا، ما غتمشي حتى تربينا، والسلطه راه كلها في يديها. كتقول لنا السلطه ديال البلاد كامله في يديا وفي يد بنتي. هددتنا ما هي مره ما هي جوج بهذه القضيه هذه. كتقول لنا انها راه ما غادي نمشي حتى غادي كل مره كدير قصه جديده. فاش عطاوها هذه السيرتيفيكا هذه على اي اساس؟ 35 يوم ما دخلاتش لينا راسنا، تصدمنا. ماما داخله دابا للحبس، مشات متابعه وهي في السجن ديال العرجات باي تهمه ما فهمناش، مع اننا عندنا الدليل القاطع، عندنا فيديو، عندنا سيرتيفيكا ديال ماما انها مريضه بالقلب ومريضه بالطونسيون، عندها الدواء افي وما قاصتش هاد السيده هذه. عندنا جميع الدلائل، عندنا الشهود اللي كانوا حاضرين، تجار من تجار من الشهود اللي كانوا كيتبضعوا تما في الاخر، من كلشي الناس شاهدين معانا وعارفين النيه ديال هاد السيده علاش جات، انها جات غير باش تورطنا في واحد المشكل اللي كبير وتطبق داكشي اللي كانت كتقول لينا. دابا انا كنطالب بحقي وبحق ماما. بغيت نعرف شنو خاصنا نديرو. بغينا الحق ديالنا يرجع لينا. حنا عندنا جميع الدلائل، عندنا كاع عندنا كلشي باش ان ماما ما خاصهاش تكون في الحبس. والابن ديالها راه كان حاضر، اللي هو الزوج ديالي راه كان حاضر في داك النهار. ها هي اللائحه ديال الشهود، عندنا اللائحه ديال الشهود كاملين اللي كانوا ما بينهم تجار وما بينهم الناس اللي المتبضعين. ها هو الاشهاد ديال ولدها لانه كان حاضر، وعندنا حتى الفيديو انه كان حاضر وكان كيشهد ان الام ديالو الله يهديها ما تعرضت لحتى شي حاجه. عندنا سيرتيفيكا ديال ماما اللي الكارديولوج ديالها عطاتها لينا كتاكد فيها، وعندها ملف صحي كبير ان ماما مريضه وما عندهم حتى شي حق انها تكون انهم يزجوها في السجن. السلام عليكم ورحمه الله. اول حاجه كنقول الله يهديك الوالده، الله يهديك. يعني هاد المشكل هذا ما كانش خاصو يتطور ويوصل حتى الدرجه هذه. بالنسبه للمشكل اللي وقع يعني هاد بادي يعني من زمان، يعني من شحال هادي. الاشكال اللي كاين هو انه يعني من بعد واحد النقاشات ومن بعد واحد سوء النيه اللي كانت بين الوالده وبين مرتي، من بعد طور المشكل يعني وصل انه يعني نكون في واحد الاختيار اللي واش نطلق مرتي باش نبقى مع امي ونسمح في ولدي، ولا نبقى مع مرتي ونبقى مع ولدي. هذه القضيه هذه ما يمكنش لي نختار فيها. بطبيعه الحال ما يمكنش غادي نسمح في ولدي ومرتي، بحكم ان مرتي ما درت شي حاجه غلط مع الام ديالي. وكنعاود نقول للوالده الله يهديها، الله يهديك الوالده. هذا الشيء هذا ما خاصوش يوصل لهاد الدرجه، وحنا عائله وحده. ونسابي اللي هما الام ديال الزوجه ديالي راه بمثابه الام ديالي، والاب ديالها بمثابه الاب ديالي. وانا محاول مرارا وتكرارا انني نمشي عند الوالده ديالي ونهضر معاها ونحل معاها المشكل، واني ما سدوا عليا الباب وما خلاونيش نوصل ليهم. ودخلت الناس ودخلت الجيران اللي غيدخلوا على اساس باش يدخلوا، باش انني من نوصل عند الوالده ونحاول نتحاور معاها، وما يكونش يعني واحد نحاول زعما ما يكبرش الموضوع. ونرجع لهاد الواقعه اللي وقعات، اللي هي مورا منين جات الوالده المحل. يعني الوالده كتمتلك واحد المحل بجوار المحل ديالي، من بعد ما فتحات يعني بنفس المجال، درت نفس النشاط التجاري. ويعني ماشي مشكل انا عندي، بالعكس راه امي هذيك الله يسهل عليها. المشكل اللي كاين هو منين جات، يعني في الوقيته اللي كنا حنايا اللي كنملكوا قاعه الالعاب، وبالنسبه لبزاف ديال الانشطه اللي هما كانوا سادين الوقت ديال هذا الوباء. جات الوالده على اساس ماشي باش تحل المحل، يعني باش تجبد الصداع الله يهديها. وبدات كتلوح في السلعه ديال السيده لسيبتي، ومن بعد باش لاحت السلعه يعني كاستفزاز ليها،
جيت انا كنت حاضر في ديك الموقف، ويعني بحكم ان كنشوف يعني عائلتي، كنشوف امي وكنشوف نسيبتي، يعني ما قدرش ندخل. يعني بقاو تيتناقشوا، بقاو تيتعايروا يعني بالهضره، ولا تيتعايروا بيناتهم، وهذا يعني ما كانش شي عنف، ما كانش شي ضرب، ولا ما كانش حاجه اللي تخليني ندخل. من بعد مشات الوالده انصرفات، يعني مشات كتجري، يعني مشات للكوميساريه، درت محضر عند الشرطه، ومشات عند وكيل الملك، دارت محضر عند وكيل الملك. ونسابي بحكم انني انا ولدهم، يعني خلاو الامور هكاك، يعني بحكم انهم ما وصلش الامور لشي عنف ولا شي حاجه اللي جديه اللي تخليهم يمشيو للكوميساريه. حتى كنتفاجئ معاهم، يعني بحالهم كنتفاجئوا باستدعاء ديالهم من طرف الشرطه، ومشاو لعندهم وقالوا لهم ان السيده ضربتوها وعندها سيرتيفيكا وهذا. من بعد كان عندهم واحد التاريخ اللي غادي يمشيو يتقدموا فيه عند وكيل الملك، وكنصدموا من بعد ما كيحكموا عليني، ما كيشدوها بالاعتقال. وهاد السيده هذه ما عندها حتى سوابق عدليه، عندها 6 ديال الاولاد، عندها 2 قاصرين، عندها مرض مزمن ومريضه، وبحكم انها ما ادتهاش، يعني مشات شدوها ظلما هكاك وصافي. يعني انا كنتسائل زعما علاش يوصل هذا الشيء، علاش هذا المشكل وصل لهذه الدرجه، وعلاش هذه السيده، يعني بحكم ان الام ديالي الله يهديها، علاش غادي تمشي دير هذه المساله هذه، وعلاش غيوصلوا هذا المواصل كاملين. يعني وكنتمنى ان شاء الله تخرج السيده بريئه، حيت هي فعلا بريئه. وكنتسائل ان في هذا القضاء، يعني اللي دار هذا الشيء هذا، اللي شاف هذه السيده هذه ما عندها حتى شي مشكل، ما عندها شي سابقه، ما عندها. كاين فيديو تيوثق الحاله، المشكل كامل اللي كيفاش طرا. يعني هذه السيده ما تعداتش عليها، كان فقط واحد تبادل السب والشتم، يعني هي كتقول بانهم هرسوها وهذا، وما كاينش هذا الشيء. وبحكم انني انا ديجا يعني كنت في مواقف بحال هكا مع الام ديالي، يعني اللي وصلنا بهم الكوميساريات، وصلنا بهم المحاكم، وما كانش خصنا نوصلوا هذا الشيء. وماشي هذه العيشه اللي كيتمنى اي واحد، وماشي هذا الشيء اللي كيتمنى اي ولد تكون الام ديالو عليه. وكنتمنى الله ربي يهديها، كنتمنى ربي يهديها. بغيت غير ناكد لكم ان السيرتيفيكا دارتها هي من بعد 5 ايام. الواقعه كانت نهار لو 11، هي حتى لو 16 عاد باش مشات للمستشفى العسكري ودارت سيرتيفيكا ميديكال اللي فيها 35 يوم، وفيها اغريسيون، دايره باللي راه فيها اعتداء. انا الوالده ديالي دابا مقبوطه ظلم بسبب واحد شهاده طبيه فيها 35 يوم اللي هي ما دارت فيها لا بيديها لا برجليها، بدليل ان عندنا الفيديو كامل انها ما عنفاتها، ما ضرباتها، ما حتى شي حاجه. وانا كنطالب جلاله الملك، وكنطالب السلطات، وكنطالب السيد الحموشي، وكنطالب القضاء اللي عندي فيه ثقه كبيره انه غياخذ لينا حقنا. ماما راها كتقاسي في السجن ديال العرجات هذه سيمانه، وعطاوها الجلسه حتى 9 في شهر 7، يعني غتبقى 15 يوم وهي مقبوطه في الحبس ظلم. كنطالب ان حقها يبان، وانها تجي لعند وليداتها، لانها راه في واحد الظروف اللي قاسيه. راه السجن واخا الانسان كيكون داير علاش ويدخل ليه وراه صعيب، فما بالك الا كنتي مظلوم وتدخل للسجن، راه جاتنا صعيبه بزاف، سورتو عندي خوتي صغارين. راه من داك النهار وحنايا يعني لا اله الا الله. بغينا القضاء ياخذ لنا الحق ديالنا، الحق ديال الوالده ديالتنا. كتبقى هذه راه كتبقى حماتي الله يهديها، وانا مستعده من اليوم ولا من غدا نعاود نمشي لعندها، مع انني مشيت لعندها وديت معايا الجيران، ديت ناس من العائله باش ناخذ بخاطرها، واخا انا ما ظالمه، ما غلطه في حقها. والناس اللي كيعرفوني راه كنت عايشه معاها كانوا كيعرفوا حتى النيه ديالتي كيفاش دايره، كيعرفوا يعني حتى الاخلاق ديالنا كيفاش دايره. حاولت يعني نمشي عند الوالده ديالي، وحاولت نهضر معها ونتصالح معها، يعني كتبقى امي بطبيعه الحال، وام ديالي راه فوق كل شيء، يعني راه هي اللي ولداتني، وكنطلب الله ربي يهديها. حاولت نمشي عندها يعني، وحاولت دخلت الناس، واني ما كانش واحد يعني ما بغاتنيش الوالده نوصل لعندها. وكنت كتعيط لدراري صحابي وكتقول لهم راه انا ولدي مات، يعني انا ولدي مابقيتش كنعرفه.
انا ما غنتفارقش مع مرتي وما غنسمحش في ولدي، وغنحاول نمشي عند امي، وباقي غنحاول نمشي عند امي ونحاول نصالح معاها وندي ليها ولدي. وعلى ذكر يعني لولدي، يعني راه حاولت يعني واحد المره انني نعطي لولدي واحد الورقه ونكتب ليه فيها عيد مبارك سعيد، ونمشي للباب يعني باب الدار باب دارها وندق على الوالده ونساينها، يعني تخرج وتلقى ولدي واقف قبالة الدار وتلقاه هو كاتب ورقه عيد مبارك سعيد وتفرح. وهذا واني بزاف ناس يعني دخلوا حاولوا يوصلوا يحققوا لي هذا الحلم، هذا اللي بالنسبه لينا حلم اننا نوصل للوالده ديالي ونهضر معاها ونقادوا الامور. يعني مرتي يعني ما درت معها حتى شي عيب، نساب يعني ما داروا معها حتى شي عيب، وانا ما ساحرين ليا ما والو، تيعاملوني مزيان. يعني كما تيقولوا لي الناس يقولوا لي انا راه ساحرين ليا، راه ما ساحرينش ليا. الحمد لله انا مرتاح مع مرتي ومرتاح مع ولدي، ونسابي راه بحال والدي بحال عائلتي. امي راه كتبقى على راسي وعينيا وهي كل شيء، وخوتي الله يهديهم الا كانوا كيتدخلوا بشي حاجه من غير الخير، ولا كيتدخلوا بالخير الله يجزيهم بالخير. والوالده الله يهديها وبهذا النهار الله يهديها. علاقات يعني مثال يعني النهار اللي كانت في النهار ديال يعني باش تقدموا كانت المحكمه، يعني مشيت للمحكمه وتلاقيت يعني اختي الكبيره فاطمه الزهراء، وحاولت يعني نمشي معها، مشى عندها يعني نسيبي اللي هو الاب ديال مرتي، مشى لعندها ويعني دار بخاطرها وقال انت بنتي وزعما هذا الشيء هذا ما كاينش بصح حنا عائله وهذا. والى يومنا هذا انا ما بغيتش نوصل يعني صراحه الله ما بغيتش نوصل للاعلام ونخرج هذه المسائل، حيت مسائل عائليه ما خاصهاش تخرج. واني بحكم انه نسيبتي راه في الحبس، يعني مشدوده في الحبس وبظلما، يعني ما كاين حتى شي، ما درت حتى شي حاجه، يعني بطبيعه الحال ما يمكنش غادي نسكتوا. يعني بغينا الناس يتدخلوا، الناس المسؤولين يتدخلوا في هذه المساله، ويعني ويحاولوا يشوفوا يحل هذا الشيء. وهذيك السيده ما خصهاش تبقى في الحبس، حيت ماشي ديال ديك السيده، ماشي ديال الحبس. والوالده وخوتي، نرجع للموضوع ديال خوتي انا الله يهديهم، انا ماشي انا اللي قطعت عليهم يعني الصيله، هما اللي قطعوا عليا الصيله، ماشي انا اللي ما بغيتش نمشي عندهم، هما اللي سدوا عليا الباب، هما اللي طفاو على التليفونات، هما اللي ما بغاوش يهضروا معايا، هما اللي تيقولوا الناس ان ما وصلش لعندنا. وحاولت ومازال غنحاول نمشي عند امي.